تمام حبيبنا صالح، وش بتسمعنا؟ هذا بقى من القصائد اللي والله انا احبها وجاني على طلب قبل لا اجي عندكم هنا. يقول يسترد الصبح رواده من يدينا الليالي، ويتمخطر داخل الروح بنسايمها العليله، والتناغم في غصون البال ضحكات الغوالي، زي ما يتناغم التغريد بأشجار الخميلة، واتمشى والنسيم العذب يعبر من خلالي، كأنه يفوح بحاسيسي حبقه وزنجبيله، والنخل كأنه وهو ظله تعانق مع ظلالي، عاشق يبغى يوصل حبه بأية وسيلة، واتخبى عن تكاليف الحياة بما بقالي من بساطة، حزنها هين وفرحتها أحليلة، كاسة النعناع من يمنى فقير ما يبالي، عندي أطيب من طعم بنك يا ابو نفس ثقيلة، وعندي أكرم من جموع أهل السعادة والمعالي، شايب لو ما غلط في هرجته ينفض شليلة، كان بعيونه يقول بصمت عشتوا يا عيالي، لو بخليكم عليها لا تخلون الفضيلة، وكانكم شلتوا مجالسنا وبيعتوا دلالي، لا تبيعون الكرم ما تفلح الكفة البخيلة، من زهد في زينة الدنيا يعزه رب عالي، ومن تعلق بالحياة الفانية نفسه ذليلة، يا بشر كفوا مطامعكم وخلوني بحالي، العلا لو طالت دروبه فانا راعي طويلة، كل ما زدتوا علي الحمل زودت احتمالي، وكل ما قلتوا تشيله كيف قلت الله يشيله، لا اتحدوني على الدنيا تراني راس مالي بدوي تخضه ايامه مثل خضت صميلة، في وجيه المقبلات العابسة يضحك عقالي ضحكة اللي حيلته بالله ولا في ديه حيلة، كم تغنوا فيك واستثنوك يا الصدر الشمالي، وقحموك بحزن ما تجهل مدا، يقول وقحموك بحزن ما تجهل مداه، ولا سبيله يحسبونك ما تحس، يحسبونك ما تبالي، يحسبونك سالي مرتاح وهمومك قليلة، لكن انت الحزن لو يوقع بجوفك من الصالي، تبتسم وتقول ليه يضيق من ربي وكيله. يا سلام يا سلام، صح بدنك، صح بدنك، الله سيدنا.